مانيش نقول لك صفق للرئيس ولا صفق للوالي ولا، دافع على بلادك. أقسم بالله العلي العظيم وبكتابه الكريم أن أكون الخادم الوفي لبلدي. افرحي وزغرتي يا مزغنا، ولادك مازالهم عايشين. هذه هي القصبة ديالنا، وحنا هما الجزائريين، وحني حني يا حنانة وشنانة في اللي ما حنوش. نعرفوا روحنا وأصلنا وفي طبيعتنا ما نزوخوش، شادين في ربي مولانا ومن غير ربي ما نركعوش. القصبة المحروسة مزغنا، ولدت رجال ما ماتوش. الحاج احمد يقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، خاوتنا واخواتاتنا. هذا الحاج احمد يحييكم من الوسط للشرق للغرب من الشمال للجنوب، وما ننساوش خاوتنا اللي راهم في الغربة، نحييكم كاع ونرحبوا بكم في هذا الفيديو اللي نتمنى يكون فيه الخير للبلاد والعباد. الحاجة الأولى خاوتنا وكالعادة ندعو لخاوتنا المرضى بالشفاء العاجل، الله يشافي كل مريض، اللهم شفاء لكل مريض يتألم، اللهم شفاء لكل مريض في بيته ولا في المستشفى من مرضى المسلمين شفاء عاجلا، اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. كذلك ندعو لخاوتنا اللي توفاوا على كل حال، الموتى تاعنا وموتى المسلمين، اللهم ارحمهم واغفر لهم وأوسع قبرهم وآنس وحدتهم. اللهم ارحم إخواننا في فلسطين وتقبلهم شهداء، اللهم نصرا قريبا بإذن الله. خاوتنا أمنوا من خلال التعليقات، الله ينصر خاوتنا في فلسطين. خاوتنا واخواتنا مانيش رايح نطول عليكم اليوم، والله ماني رايح نطول عليكم. بالمناسبة تاع المولد النبوي الشريف، على كل حال الائمة هدروا، الائمة هدروا، العلماء هدروا، الحاج احمد ما عنده ما يهدر. الحاج احمد كفنان واش دار؟ دار هذه الاغنية وهذا الكليب، هذه الاغنية وهذا الكليب خاوتنا قديم، تفهموا، عندي مده من اللي درته. نتمنى انه الرسالة تاعو توصل. واليكم كليب الحاج احمد الخاص بالمولد النبوي. على النبي صلي نحيوها بالسجود والسيرة اللي غريب. جانا عيد الميلود على النبي صلي نحيوها بالسجود مشي بالديناميت. تركنا ما مفيد هذا الزمن عيانا، بدينا نشرو في العيد الفيزي والشيطان. تركنا ما مفيد هذا الزمن عيانا، تقلبهم في ذا العيد الكبرى والشيطان. جانا عيد الميلود على النبي صلي نحيوها بالسجود والسيرة اللي غريب. جانا عيد الميلود على النبي صلي نحيوها بالسجود مشي بالديناميت. هذا العادة اللي سايدة نسينا شمع والبنارة، تركنا ما فيها فايدة وتبعنا الخسارة. هذا العادة اللي سايدة وين شمع والبنارة، تركنا ما فيها فايدة ذا الدنيا الغرارة. جانا عيد الميلود على النبي صلي نحيوها بالسجود والسيرة اللي غريب. جانا عيد الميلود على النبي. نصلي، نحيوها بالسجود مشي بالديناميت.